ليلة السحرة بالملعب الوطني في العاصمة سانتياغو تشيلية، أرخى فيها عشاق المستديرة سدول المحبة والبهجة، أحلام اللاتينيين في الطبعة 44 من كوبا أمريكا نفخت في سماء تشيلي لإحياء عرق تقليد كروي بالعالم يعود لسنة 1916. لوحات فنية وألعاب نارية عكست مدى تعلق سكان أمريكا الجنوبية بهوس المستديرة وتشبثهم بسحرها. 12 منتخباً حلقوا بطموحهم في التظاهرة اللاتينية، ويبقى منتخب الأوروغواي سينما كوبا أمريكا ب15 تتويجاً نصبت السيليستي ملكاً على أراضيها. منتخب الطانغو الذي انفجر غضباً بنجومه في أكثر من مناسبة تحوز خزائنه على 13 لقباً وراء منتخب السامبا من أسدل الستار على 8 ألقاب كان آخرها سنة 2007. التشيليون الذين نالوا شرف احتضان كوبا أمريكا في 6 مناسبات خانهم التوفيق في معانقة مجدها، وحتى بجيل ذهبي يقوده سالاس وزامورانو ها هم ينفخون أحلامهم مجددا في سواد الليالي اللاتينية بكتيبة شابة استهلت مشوارها بفوز شاق على الإكوادور صنعته أقدام وصيف بطل أوروبا أرتورو فيدال وزميله فارغاس، فوز كان أثره أشد وطئا من هزات أراضي تشيلي الارتدادية.